ما كنت منتظر إنه البروفيسور رزق زغيب يلي أنا معجب بكفاءاته، برزانته، بعقله الحقوقي والدستوري، بترفعه عن صغائر الأمور، ما كنت منتظر إطلاقا أنه يضيع لكم وقتكم بتوجيه كلمة هي أكثر بعتبرها نشان على صدري، نشان لبناني ما عطتني إياه الدولة اللبنانية، هو أعطاني. شكرا بروفيسور.